عليكم ومرحبا بكم في قناه يبوتي سكينه. اللي اول مره غيشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. اليوم غادي نقدم لكم كيكه بالحامض اللي كتجي لذيذه بزاف والمقادير ديالها اقتصاديه جدا ومتواجده في جميع البيوت. اذا بقاو معايا باش تعرفوا على مقادير وطريقه تحضير كيك بالحامض. نمروا الان المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا كاس ديال سنيده، كاس ديال العنبه ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحامض، وهنا عندي يogurt ديال الحامض. انا غادي نستعمل هذا ديال الحامض. اذا ما توفرتوش عليه يمكن لكم تستعملوا اي نوع، ديروا ديال فاني ولا اللي بغيتو. عندي هنايا معلقه كبيره ديال الزيت ديال الحامض، قشور ديال الحامض، وهنا عندي معلقه كبيره ديال الخل. هنايا عندي 4 ديال البيضات بحراره المطبخ، وهنا عندي 2 خمارات والدقيق. بقاو معايا لنهايه الفيديو باش نقول لكم شحال درت فيها ديال الدقيق. نبداو اولا بالطريقه. اول حاجه غناخذ واحد السلاقه وغندير فيها هنايا دانون ديال الحامض، وغنضيف عليها معلقه ديال الخل، وغنضيف الخمارات. غنخلط هاد الشيء مزيان وغنخليهم كيتفاعلوا. هاد الكيكه هادي راها ساهله وكتجي لذيذه بزاف واقتصاديه. غنخلط هادشي مزيان. هنايا راه عندي دانون والخل والخمارات، نخلطوهم مزيان. شتي الريحه ديال الحامض طالعه زوينه. صافي دابا غادي نخليوهم هنايا جانبا. ودابا بقاو معايا غنطرب. دابا غادي نطرب البيض وسنيده. هنايا في هاد الكيكه هادي ما خصناش نطربوا بزاف البيض وسنيده، خصنا نطربوهم غير شويه بيت ما دارت لينا سنيده وصافي باش تجينا الكيكه ديالنا زوينه. هانتوما دابا غنضيف كاس ديال سنيده
كاس ديال العنبه، سكر حبيبات سنيده، وغنبدا نخلط. هانتوما نديرو جميع الجوانب. من الاحسن هاد الكيكه هذه ما تستعملوش فيها الطراب الكهربائي باش ما تطربوش البيض وسنيده بزاف، وحتى الا استعملتوه طربوا غير شويه، غير واحد شويه تنسجم لينا سنيده والبيض وصافي. هانتوما صافي بركه، نطربوهم نخليهم على هذا الشكل هذا. دابا كنضيف قشور ديال الحامض، معلقه كبيره، كنبقى نخلط. ودابا غادي نضيف عصير ديال الحامض تدريجيا. انا كنضيف بيض وميم طون كنخلط. ودابا غنضيف الزيت حتى هو كنضيف تدريجيا. صافي نستمر في الخلط. ودابا هنايا شوفوا معايا التفاعل اللي ولا ما بين دانون والخماره والخل. دابا غنضيفو هنايا وغادي نستمر في الخلط. هانتوما غير اللي ما بغاش يدير كيكه ديال الحامض ساهله ومنعشه، ما فيها الحامض كتجي الصراحه لذيذه بزاف. دابا غنبدا نضيف الدقيق. غنبدا نضيف شويه بشويه. نجيب معلقه سمحوا لي. غادي نخلط مزيان. نزيد صافي. دابا غنزيد الكميه الاخيره وغادي نخلط مزيان. في هذه الاثناء هذه انا راني شعلت الفران.
هنايا انا خديت هذا المول هذا على هذا الشكل هذا ودهنته بالزيت ورشيته بشويه ديال الدقيق. وهنايا عندي الخليط ديالي ديال الكيكه ديالنا. هنايا بالنسبه للدقيق انا درت 2 كيسان ونص ديال الدقيق، كاس ديال العنبه. دابا غادي نصبو الخليط ديالنا هنايا، هانتوما صافي. غندخل الكيكه ديالي للفران ونتلاقاو بعد قليل. من بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الفران كتجي على هذا الشكل هذا، هانتوما كتجي الصراحه لذيذه بزاف. في الفران كتاخذ الوقت ما بين ساعه الا ربع حتى لساعه على نار مهيله. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء الى وصفه مقبله ان شاء الله.